السلام عليكم إخواني أخواتي. إن شاء الله اليوم غادي نشوفوا درس جديد مع إليستراتور، وهاد لي زوتي هما لوتي روتاسيون ولوتي ميغوار. دونك هاد لي دو زوتي مهمين في لي براتيك ديالنا سيغ إليستراتور. دونك غنكليكيو على هاد لو بوتي تريونغل هنايا ونخرجوا هاد لي زوتي عندنا هنايا. دونك عندنا لوتي روتاسيون اللي هو لو راكورسي ديالو هو R، ou l'outil miroir اللي هو لو راكورسي ديالو هو O. دونك برومييرمون ناخدو اون فورم كيلكونك، ناخدو باغ اكزومبل ايطوال، ونطراسي اون ايطوال وندير شيفت كوم سا باش تجيني بروبورسيونيل، ونديبلاسيها في لو سونتر ديالي بحال هكدا. داكوغ، ونمشي ناخدو لوتي روتاسيون. مي تناخدو لوتي روتاسيون غنحاول ندير اون كولور بلو كلير باش يبان لينا هذاك لو بيفو اللي تيعطيني هنايا في لو سونتر. هذاك لو بيفو ستادير هاد ليطوال غادي تدور على هذاك على هاد لا فورم، هاد لو بيفو اللي عندي هنا فوالا بحال هادشكل هكذا. كون جو كليك تندور هنايا ليطوال ديالي بحال هادشكل هكذا. كونترول زد لا بغيت نردها لا فورم ديالها كيف كانت. سي باغ اكزومبل انا بغيت لا روتاسيون تتم على هاد لو بوين هذا، تنحاول نجي ونكليكي هنايا، وهاد لو بيفو اللي كان عندي هنايا ديبلاصي لهاد لوندروا كوم سا. تنعاود نديبلاصي لوبجي ديالي بحال هادشكل هكذا، نديرلو لا روتاسيون ديالو بحال هاد الشكل. مي دابا بغيت لا روتاسيون، بغيت ندير لا روتاسيون باغ اكزومبل على هاد لو بوين، وبغيت او ميم طون ندوبليكي لوبجي ديالي. دونك تنجي لهنا وتندير الت فهمتي. دونك هنايا جو كليك على هاد لو بوطون وتندير الت ونديبلاسي لا فورم ديالي، تنطلق لا سوري الاولى وعاد نطلق لو كلافي. داكوغ، و بور ريبيتي هاد لاكسيون تندير كونترول دي، تعطيني لو ديزاين ديالي بحال هكا. سي باغ اكزومبل انايا دوزت هاد لي كولور ديالي هنايا نشوفو، جو في سيليكسيوني لونسومبل وندوز لا الكولوراسيون ديالي من لو فون لو كونتور ديالي، وتعطيني بحال هاد لو ديزاين. يعني واحد الديزاين، واحد الموتيف يمكن لي نستعملو في نامبورت كل فون ديال شي موديل ديالي. داكوغ، دونك هنايا نسوبريميو عاوتاني هادو ونمشيو ناخدو هنا توجور في لوكا ديال الروتاسيون، ناخدو لو ريكتونغل، نطراسي لو ريكتونغل ديالي بحال هكذا، ولكن بغيتو فورما كاري غادي نكليك على شيفت فوالا، نصغر شويه لاطاي ديالو، وهنايا غنمشي نديرلو لي كولور بار ديفو، نحيد لو فون. هنايا بغيت ندير لا روتاسيون ديالو، هنايا لا روتاسيون ولو بيفو ديالو غادي نحاول نجيبو عندي هنايا في هاد لوندروا فوالا، وندير الت بور دوبليكي لوبجي ونغليسي بحال شكل هكذا، اي كونترول دي بور ريبيتي لاكسيون فوالا، يعطيني بحال الديزاين ديالي في هذا. بالنسبه للوتي روتاسيون تتساعدنا باش نكريو دي فورم جيومتريك تري سبيسيال. داكوغ، مي دابا بغينا نديرو لا روتاسيون كونترول زد فوالا، بغيت ندير لا روتاسيون نمشي ناخد اون اوتر فورم، ناخد اون اوتر فورم عندي هنايا، ناخدو لا فورم بوليغون باغ اكزومبل، نبلاسي لا فورم بوليغون ديالي بحال هكذا، شيفت فوالا فوالا. دونك عندي هنايا لا روتاسيون ديالي، مي بغيت نديرها بواحد الشكل افيك دي ميزور. دونك هنايا غنمشي لهنا وغندير الت، غنجي لهنا ونبرك على الت، جو كليك او ميم طون تيتبدل لو بيفو ديالي هنايا، و او ميم طون تيعطيني هاد لا بواط دو ديالوغ. وهنايا نمشي ندير باغ اكزومبل حنايا درنا ندير واحد لونغل ديال 20 بحال هكذا، ولكن بغيت عليها اون كوبي، غندير كوبي، هو عطاني اون اوت كوبي، وغندير كونترول دي بور ريبيتي هاد لاكسيون. داكوغ، دونك هاد العمليه غنمشيو نطبقوها على لو موديل ديال لا مونطر. باغ اكزومبل انا بغيت نطراسي اون مونطر، اولا غنمشي ندير هاد لو سيركل ديالي، وناخد لو سيركل ديالي من لو سونتر هكذا، ونبرك على الت باش يكومونسي ليا لو تراساج
le centre. On dit shift pour avoir un cercle parfait. Voilà, بحال الشكل هكذا. وهنايا ندير لو كونتور ديالي غادي ندير ليه اون اوتر كولوراسيون على هاد لو بلو، ندير باغ اكزومبل هاد لورانج بحال هكذا، ونزيد في لاطاي ديال لو كونتور ديالي. الوغ هنا لاحظتيو بان لو كونتور جاني اونتر لانتيريور و ليكستيريور. غنمشيو نجبدو لا باليت كونتور. دونك هنايا لا باليت كونتور ما سديتها واقيلا. غنمشيو نديرو رينيسياليزي لي زانديسبونسابل، يعاود يفتح ليا لي باليت كلهم. هنايا كاع لي باليت موجودين عندي هنايا. هاهي لا باليت كونتور ديالي. ونجي لهنايا وهنا غندير افيشي لي زوبسيون ديال لا باليت كونتور. وهنا لاحظوا معايا بان هاد لو تراسي ديالي تيبان اونتر لانتيريور و ليكستيريور. دونك انا بغيت هاد لا كولوراسيون ديالي تكون فيغ ليكستيريور، غنمشي نكليكي على هاد البوطون هذا كونتور الينيي سور ليكستيريور. فوالا يعطيني بحال الشكل هكذا. يمكن اجوستي بلي فلاش ديريكسيونيل بحال هكذا. وهنايا ولا بغيتها فيغ لانتيريور تنكليكي على هذا كونتور الينيي سور لانتيريور. فوالا تعطيني لا كولوراسيون فيغ لانتيريور. دونك حنا لو بوزوان ديالنا هو هادي اونتر لانتيريور سي ستادير كونتور سونطري، ونديرو هادي اللي هي فيغ ليكستيريور. وهنايا غنمشي نقص من لا فالور ديال ليبيسور ديال الكونتور ديالي ونحاول نزيد فيها بحال هادشكل هكا. داكوغ. دونك هنايا بور لوكاليزي هذاك لو سونتر ديال هاد لوريون ديالي نخليه سيليكسيوني و جو في افيشي لا ريغل. لا ريغل هي ما كايناش عندي هنايا. غندير كونترول ار، كونترول ار، ونغليسي دي روبير كوم سا باش نعرف لو سونتر ديال لوريون ديالي بحال هكذا، ونغليسي حتى من هاد الكوتي هذا. كونترول دو بور فيكسي هادي، وهنايا نسيليكسيوني ونعاود نغليسي في لوطر سونس. فوالا دابا جي لوكاليزي لو سونتر ديالي بحال الشكل هكذا. بالنسبه لي روبير يمكن ليا نفيريوهم تنكليكي نسيليكسيونيهم بوطون دروا فيريو لي روبير. لا باليت كونتور يمكن لي نردها لومبلاسمون ديالها. وهادشي شفناه في الدروس الاولى ديال إليستراتور. جو زوم. دونك هنايا ناخذ ان ريكتونغل، جو في زومي على هذا. فوالا جو تراس مون ريكتونغل بحال هادشكل هكذا. فوالا دونك هنايا ما فيه حتى شي كولور. ناخذ لا بيبيت ونكليك على لا كولور اللي كاينه في الموديل ديالي، ها هي. داكوغ. دابا بغيت ندير لا روتاسيون على هاد لو بوين هذا. دونك غنمشي نكليكيو على لوتي روتاسيون، ها هو تيعطيني لو بيفو هنايا. مي حنا اون فا شونجي لو بيفو ديالو et en même temps on va afficher avec la boîte de dialogue. Donc باش نافيشي هذيك لا بواط تندير الت وتنكليكي على هنايا فهاد لو بوين دو سونتر. فوالا دونك غادي نجي نكملو هنايا، مي غادي نمشيو نديرو واحد لونغل ديال 45. لاحظتيو معايا هنا ندير زيرو. جوغمونط لونغل ديالي بلي فلاش ديريكسيونيل تيبدا يبان ليا لو هذاك لو ريكتونغل ديالي تيديبلاسا فيغ لوندروا اللي بغيت انايا. دونك هنايا هو جبتو اكزاكت سي 45 دوغري، ولكن بغيتي نكوبي عليه غندير جو كليك سور كوبي ومن بعد جو في ريبيتي هاد لاكسيون بكونترول دي. ها هو تيديبلاسا ليا على لي فورم ديالي كاملين. كونترول دي بحال الشكل هكذا. دونك اوتوماتيكمون راه حنا طراسينا هادوك لي زيكوي ديالنا بحال هادشكل هكذا. هما تلقاهم بيان اورغانيزي بلو ميم موديل اللي عندنا حنايا تما. داكوغ. لوطر اوتي اللي هو اوتي ميغوار. هنا ها هو اوتي ميغوار، وغادي نكريو به هنايا دوطر موديل. مي افون نمشيو نشرحو شويه هاد لوتي ميغوار كومون سا فونكسيون. دونك عندي باغ اكزومبل واحد لا فورم ناخدو باغ اكزومبل ايطوال. فوالا جو في تراسي هاد ليطوال، ندير شيفت وندير ليها اون اوتر كولوراسيون في لورانج بحال هكذا. جو في سوبريمي واحد لو بوين ديالها باش كوم سا لا درنا ميغوار تبان لينا. جو في سوبريمي افيك خديت لا فليش بلونش، جي سيليكسيوني هاد لو بوين، جو لو سوبريم. فوالا تبقى لي هادي بحال هاد لا فورم هكا.
داكوغ ما فيهم لا كونتور لا والو با دو كونتور. دونك هادي بغيت ندير لها ميغوار ديالها دو لوتر كوتي من هاد لو كوتي هذا. دونك هنايا تناخد اوتي ميغوار و جو شونج لو بيفو في هاد لوندغوا و تندير الت فوالا و تيعطيني ميغوار ديالها دو لوتر كوتي. جو سوبريم هذا مي سيت فواسي غادي نديروها بهذيك لا بوط دو ديالوغ. جو كليك على لوتي ميغوار je change le pivot في هذا l'endroit, je clique sur Alt, en bas je clique هنايا automatiquement تعطيني le reflet ديالها de l'autre côté, mais انايا بغيت نكوبي عليها je clique على كوبي وتيخليهم ليا بجوج بحال هادشكل هكذا. داكوغ دونك سي لا ميم شوز اللي غادي نديرو عندنا هنايا. عندي هادي وهادي. الوغ pour les tracés هادو je vais utiliser l'outil plume اللي ديجا درنا واحد الدرس على l'outil plume. غنمشي ناخد لا بلوم ديالي نجي لهنا وناخد هاد لا فورم ديالي ديال هاد لي ريدو هكذا ونهبط حتى لهنا افيك شيفت pour avoir une ligne droite. هنايا je trace ندير لا طونجون ديالي ونكليك على شيفت pour avoir تقريبا لا طونجونت باش تجيني اكزاكت ونجي لهنايا فوالا بحال هادشكل هكا فوالا. ومن بعد فوالا نانفيرسي لي كولور ديالي من لو فون لو كونتور باش كومسا يبان ليا التراساج ديالي. نجي لهنايا ونكليكي على هادي ومن بعد جو فيرم مون تراسي فوالا. ومن بعد ناخد لا بيبيت ناخد لوتي بيبيت جو كليك على هاد لا كولوراسيون ديالي وتلقى لا فورم ديالي بيان تراسي افيك لا بلوم. واللي بغى يشوف الدرس ديال لا بلوم راه نخلي لكم لو لين ديالو ان شاء الله في صندوق الوصف ان شاء الله. داكور بغيت ندير اون كوبي ديالها دو لوتر كوتي كونترول زد سوا نجليسيها كوم سا وندير الت بوغ افوار اون كوبي ونزيد شيفت باش تجي اليني معاها. داكور ومن بعد ندير بوطون دروا ترانسفورماسيون ميغوار وتعطيني exactement le modèle ديالي sur place. donc هما لا سيليكسيونيتهم جو فيكسي هاد لو موديل ديالي كونترول 2 وهنايا عطاتني لي دو فورم ديالي افيك لوتي ميغوار. ملي تكون عندنا شي حاجه كي سو ريبيت بلا ما نعاودو نطراسيوها اون دوزيام فوا جوست افيك لوتي ميغوار. دونك بحال اللي قلنا قبيله يمكن لي عندي هنايا ندير بوطون دروا ترانسفورماسيون ميغوار وتعطيني لو ريفلي ديالي. ولا بغيتي نكوبي عليها جو كليك على كوبي وتعطيني دو موديل ومن بعد نديبلاسيها افيك شيفت وفلاش ديريكسيونيل دو لوتر كوتي بحال هكا. داكوغ لا ميم شوز حتى بالنسبه للغوطاسيون. لا غوطاسيون الا كانت عندي باغ اكزومبل ناخد هادي بحال هكذا وبغيت ندير اوتي روتاسيون جو كليك على هذا هنايا تندير بوطون دروا ترانسفورماسيون روتاسيون وتعطيني لا روتاسيون على حسب لونغل اللي انا بغيتو وندير باغ اكزومبل خلي 45 وندير نكوبي عليها ومن بعد كونترول دي باش تعطيني لا روتاسيون على ديك لو موديل في 45 دوغري. نكري دي فورم جيومتريك بحال هادشكل هكا. داكوغ دونك تنتمنى يكون هاد الدرس مفهوم ولا كان شي تساؤل حطوه ليا في صندوق الوصف وانا ان شاء الله نحاول نزيد في لي زوتر زوتي او فيغ ا ميزور على حسب لي زيكزومبل دو براتيك اللي نقدروا نبداو نديرو ان شاء الله بالا سويت. داكوغ دونك ميرسي وتبارك الله عليكم والى الدرس القادم ان شاء الله.